السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد. كداير لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم البنات بغيتكم تقاسموا معايا واحد الوجبه اللي عباره عن السردين. غنقدموا بنوعين، يعني غندير كروكيت ديال السردين وغندير بيني ديال السردين. بالنسبه للبيني ديال السردين، دونك هنا عندي كيلو ديال السردين، غادي نص كيلو غنديرو بيني، نص كيلو غندير ليه كروكيت. دونك عندنا الكمون، عطيت الحوت كالمعتاده، عندنا التحميره، عندنا الابزار، عندنا الهريسه، عندنا هنا القزبر والمعدنوس والثومه حطيتهم بالقراده. عندنا هنا عطريه الحوت، هنا اختياريه، حطيت لكم كامل بالنسبه للناس اللي ما عندهمش عطريه الحوت، مي انا غنستعمل عطريه ديال الحوت. عندنا بور لاباغاي نديرو بيضه، عندنا معلقه ونص تاع فورس، عندنا خماره، عندنا الحليب اللي غادي نخلطو به الدقيق. دوك غنسالي، المهم هذاك نص كاس تقريبا، نص كاس صغير، نسالي ونقول لكم واش غنحتاجو. دونك هادو هما المقادير. دونك غنتاخدو الطريقه ديال التحضير. دونك البنات بالنسبه للسردين هنا غسلتو مزيان ودرتو عصرت ليه الحامض، عصرت عليه الحامض وخليته ينشف. دونك هنا نوريكم الطريقه. بالنسبه للبيني غناخدو السردين، غنحيدو ليه الزعانف ديالو، شي كيعرف يحيد الزعانف. بحال غنقسمو السردين على جوج، شي نقسمو كل سردينه نقسموها على جوج. بطبيعه الحال نحيدو لها الزعانف وبنايه. دونك غنكمل هاد باقي السردين ديالي ونتلاقاو البنات. هنا السردين كما كتشوفوا بعد ما قطعناه كل سردين على جوج. دونك غناخدو زلافه نديرو فيها القزبر والمعدنوس والثومه اللي قطعتو بالكراطه بطبيعه الحال. عطريه الحوت كما كنديرو، كاع المغربيات كيعرفوا الطريقه. دونك هنا غندير معلقه صغيره ديال عطريه ديال الحوت. بالنسبه اللي ما عندوش عطريه الحوت يقدروا يكتفيو كما قلت لكم بالكمون والتحميره وعطريه الحوت المعتاده. انا البنات غندير شويه الهريسه، كنبغي السردين يكون فيه الحار. عفوا، غندير تقريبا بزار، تقريبا راس معلقه ديال البزار. وغندير عصير تقريبا ديال نص حامضه. كما كتشوفوا البنات انا ما درتش الملح لان عطيت الحوت كتكون مالحه شويه. نخلطو العناصر. هنا غنشدو نص الحوته سرديله، نديرو فيها شويه ملح وشويه ديال القزبر والمعدنوس والثومه. ها القالب شوفوا صافي كنلوي بهذا الشكل. كندير الكيردون، هنا لويتها درت لها الكيردون. دونك غناخد واحده اخرى غنعمرها بهاد الكشوه ونلويها. كيجي رائع البنات البيني. دونك غندير كل كيردون في جوج. هانتوما شفتوا الطريقه البنات. دونك كدير العطريه الحشوه هنايا ديال القزبر والمعدنوس وكنلويو بهذا الشكل صافي، ونتنخشيو في الكيردون. دونك البنات نكملوا هاد الباقي ديال السردين ونتلاقاو.
دونك كما كتشوفوا البنات حنا سالينا السرديل ديالنا بعد ما لفيناه في الكيردون. دونك غنوجدو هاد لاباراي. بالنسبه للاباراي الحشوه اللي بقات لي عمرنا بها السرديل غنضيفو ليها الدقيق، قلنا معلقه ونص، ونهرسو لها بيضه، نديرو خماره ديال الحلوه باش كيتسمى بيني، لانه كيجي من الفوق البنات كيجي رائع هاد البيني ديال السرديل. صافي تنخلط دابا العناصر، كنبداو نضيفو الحليب شويه بشويه. اذا كانت عندك السوجه ممكن تضيفي معلقه. كما كتشوفوا البنات هو تخلط لنا الحليب. صافي دابا نغطيو عليه بفيلم اليمونتير ونخليوه 20 دقيقه. نجي هذا السرديل كذلك غنديرو في الثلاجه حتى نوجدو لي كروكيت ديالنا الاخرين. دونك البنات بالنسبه للكروكيت كما قلت لكم نص كيلو ديال السرديل طحناه في 1 2 3. عندنا تقريبا اللب ديال الحامض، تنقطعوا الحامض وكناخذوا اللب ديالها تقريبا نص اللب ديال نصف حامض عفوا. عندنا معلقه كبيره ديال عطريه ديال الحوت، عندنا عصير ديال الحامض تقريبا معلقه، عندنا الهريسه كتبقى حسب الذوق، عندنا الابزار لي 5 بي ما عنديش نورمالمون تنديرو لي 5 بي المذاق فقط، وعندنا معلقه ديال لا شابلي، معلقه ديال لا شابلي. بالنسبه لابانيو عندنا فوس، عندنا شابلي، عندنا بيضه. هنا غناخدو اللب ديال كما قلت لكم نصف حامضه، عندنا معلقه صغيره ديال عصير حامضه، عندنا تقريبا راس معلقه ديال البزار، عندنا معلقه ديال عطريه ديال الحوت، عندنا الهريسه بطبيعه الحال، الهريسه كتبقى على حسب الذوق، عندنا معلقه ديال لا شابلي. صافي كنخلطوا هاد العناصر. بالنسبه للهريسه اختياريه، والملح حتى هو على حسب الذوق. انا عطيت الحوت حك مالحه ما تنديرش الملح، نتوما ممكن تذوقوا، غير انا صايمه البنات ما عرفتش تذوقوا نتوما. دونك كنخلطوا هاد العناصر كامله، وغنلولبوهم بعد ما غنخلطوهم غنلولبوهم كويرات، ونوريكم المرحله الثانيه. البنات لولبنا الكويرات ديال السرديل ديالنا. دونك هنا عندنا لابانيو اللي هي فوس وبيضه ولا شابيو جابونيس. الا كان شابيو العادي ممكن البنات تخدموا به، مي انا عندي شابيو جابونيس غنخدم به. بالنسبه للدقيق ندير شويه ملحه دقيق، حتى البيض البنات هو كيفوا لينا الحوزه. دونك غندوز الكوارع ديالنا دقيق وي
كنتمنى تجاوبوا البنات هاد الكروكي ديال السردين. نديرو شويه نسقو ونغلو. نتاكدوا انها كمان كلها غتصاد في البيض. من بعد كنصفيوها من البيض نديروها في لاشوبلي. دونك البنات هما لي كروكيت ديالنا موجدو، غنخليهم شويه ينشفو نتلاقاو باش نقليهم في الزيت. دونك البنات غنعفقو لي كروكيت ديال السردين ديالو البيني سردين بلي زيبينار. دونك هنا عندنا كونطي ديال لي زيبينار، بعد ما غسلنا 4 ولا 5 المرات كيتغسلوا. في المرحله الاخيره تنديروا معلقه صغيره ديال الخل وكنخليوه تقريبا 5 دقائق. من بعد كنسقطوه حتى ينشف وتنقطعوه بهذا الشكل هذا، يعني بالموس. من بعد تنقطعوه بالقراده. عندنا معلقه كبيره ديال العطريه ديال الحوت، عندنا معلقه عندنا نص حامضه مصيره مقطعه بهذا الشكل بوتي دي، عندنا 100 غرام ديال الزيتون قطع دواور، عندنا المعدنوس، عندنا معلقه صغيره ديال البزار، نص معلقه صغيره ديال البزار، عندنا تقريبا 4 دوز ديال الثوم، عندنا كاس صغير ديال الزيت. دونك بما انه كاس ديال العنبه درت تقريبا كاس لاعوب ديال الزيت الروميه. بالنسبه للبنات 4 دوز ديال الثوم ما تنحكوهمش، فقط كنحطوه في الكراطه وكنضغطوا عليه بالموس بهذا الشكل هذا وكيتقطعوا. صافي كنحصلوا الجزئيه. بالنسبه للطريقه ديال التحضير ديال لي زيبينار، دونك كناخذوا المقله ديالنا كما ذكرت لكم دائما حتى في اللايف ديجا درت هذه القضيه. المقله كتسخن وكنزيد عليها كاس تقريبا كاس لاعوب ديال زيت كاس ديال العنبه. نخليو الزيت ديالنا تتسخن تماما، عاد نبداو نضيفو لي زيبينار. لي زيبينار ما نرميوهمش دفعه واحده، دونك غادي نرميوهم على 3 دفعات. دونك كما كتشوفوا حنا اسينا شويه ديال لي زيبينار. دونك الزيت سخناه، وكما كتشوفوا لي زيبينار رميناهم تقريبا ثلث كيطيحوا لينا هادو، عاد نضيفو الثلث الاخر. هانتوما كما كتشوفوا لي زيبينار طاحوا، دونك غنزيدو الثلث الثاني. جربوا البنات هاد الطريقه، كونوا متاكدين غتعجبكم هذه الطريقه ديال الطياب ديال لي زيبينار. اذا نتسناو ثاني تيطيحونا لي زيبينار، عاد نضيفو الجزء الاخير. دونك البنات الجزء الثاني هو طاح، دونك غنضيف دابا الجزء الاخير. كما شفتوا ضفنا الثومه، دابا غنخلطو. هاد الطريقه ما تيخليوش لي زيبينار يطلقوا الماء. دابا نضيفو معلقه ديال العطريه ديال الحوت، راس معلقه ديال البزار،
الهريسه اختياريه البنات، دونك انا كندير هريسه بالزيتونه. اللي عنده مشكل مع الحار ما يديروش، ماشي مشكل. البنات الزيتونه ما فيش ماء نهائيا. فقط يبان لينا غير الزيت. هادو قبيصات ديال الملح، هذا اللي زيتونه واجد دابا. دونك كما كتشوفوا دابا الزيتونه ديالنا اصبح واجد. دونك غنطفي البوطه هذه ونزيدو نصف حامضه مسيره، الزيتون مقطع، المعدنوس، هادشي تنطفي البوطه. دونك الزيتون اللي بغا يقطعو بالهشوه ماشي مشكل، مي انا خليته بهذا الشكل هذا. صافي نخليو لي زيتونه حتى يبردو ونقدموهم. بالنسبه للبيني ديال السردين، دونك كناخدو هاد البيني ديالنا وكنديرو فيه داك لاباغاي اللي وجدنا قبيله كما كتشوفوا. صافي نديرو في المقله. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكروكيت ديال السردين ديالنا، والبيني تا هو ديال السردين. رافقنا بلي زيبينا كما شفتوا في الفيديو افيك لاصوص ديال المطيشه. نتمنى البنات هاد الوصفه تنال الاستحسان ديالكم ان شاء الله. نتمنى انكم تجربوها. ما تنساوش خليو لي التعاليق، ولا كان عندكم شي استفسار مرحبا بكم. واخيرا وليس اخيرا كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، وهذا ما يزيدني الا انني نجيب لكم جديد ثم جديد ان شاء الله. بصحتكم وراحتكم. السلام عليكم ورحمه الله.